السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بأفضل حال وصحة وسلامة. هنتكلم النهاردة عن أعراض السحر. مش سهل اللي انت تحكم على الشخص اللي هو مسحور لأنه عنده سحر أو كده، عشان بعض أحيان أعراض العين بتشابه أعراض المس ووجود الشيطان أو السحر في الغالب. فأحيانا بيختلط الأمر على بعض المعالجين أو بعض الأشخاص، ممكن يكون عنده سحر فيفكر اللي هو موضوع ممكن يكون عنده عين فبيفكر الموضوع سحر. فإن شاء الله هنقول الأعراض كلها في حلقة النهاردة. وأول حاجة هنتكلم أعراض المس، وجود سحر شيطان السحر في أغلبيته بيبقى أنواع من السحر. 2، تغير مفاجئ في الطبع المسحور من الحب إلى كراهية، أو من الصحة إلى مرض، أو من العبادة إلى معصية، أو من الفرح والسرور إلى الحزن والضيق. طيب للغضبان أو الزعلان أوي بيبقى الموضوع بيبقى زي كده. الأمر ده من أمور السحر وتقلب الشيطان. 3، المسحور بيكون في أغلب الأوقات سريع الغضب والانفعال. 4، بيبقى تزايد الحالة أو بينقل بمرض عند القراءة أو بعدها بيبقى فيه لخبطة معاه. بعد كده 5، بيبقى بيشعر المسحور بأنه كان وكأنه مدفوع بالقول أو بالفعل بغير إرادة، وغالبا ما بينام بعد ما بيفعل الحاجة. 6، بيبقى فيه ألم في الأرحام في العضو التناسلي، بيبقى فيه ألم في الموضوع. 7، بيبقى فيه ألم أسفل الظهر، وبطرف عين المسحور بيبقى فيه لمعة كده زايدة ملحوظة. ممكن لو انت ليك في الروحانيات بتعرفها. انا عن نفسي بشوفها في عين ناس كتير، بيبقى فيه زي عينه فيها لمعة كده، وبتبقى ملحوظة، وغالبا ما تجد ايه لازم تركز فيها عشان تشوف العين دي كويس. وما تبص له، في احيانا لما بتبص للمسحور في عينه وتركز في عينه بتلاقيه بص لتحت، بص لاسفل، ما بيبقاش عاوزك تبص في عينه. 9، بيبقى ريحة كريهة بتخرج من الفم او من جلد الرأس، او من الارحام، او من جسد المسحور عامة. وهي الريحة دي بيشمها المريض، وغير المريض بيشمها ايضا. مهما اغتسل او كده بشامبو وصابون، فالريحة بتفضل برضه موجودة معاه. ممكن تروح منه بس بترجع له في نفس اليوم برضه، خاصة مع عرق الجسم. الحاجة دي بتحصل في أحيانا في بعض حالات السحر المأكول والمشروب. بعض الأعراض اللي ممكن تحصل للمسحور وقت القراية، لما حد بيجري عليه بيبقى ضيق شديد والضجيج من القرآن، زعلان ومتضايق. وممكن تلاقي المريض بيبكي، ممكن يبكي أو بيتعجب المريض نفسه من البكاء، وخاصة عند قراءة آيات السحر والدعاء على السحر بيحصل له ممكن يحصل له هدوء شوية. وبعض الأحيان ممكن يتسلى عليه النوم، يبقى عاوز يغلب عليه النوم وينام في الموضوع ده. وقد يحصل برضه ممكن يحصل للمريض انتفاخ ملحوظ في وشه أو في بطنه. غالبا لا يظهر الجن بسرعة، في أحيانا في حالة المس ما بيظهرش أو على صاحب الحالة على طول. وممكن يحصل تشحمات في الأطراف أو في العين، كنظام ورم كده في الأطراف والعين. وأيضا ممكن يحصل كنظام مغص في البطن في أثناء القراية. وبعض الأحيان ما بيحبش حد يجرى عليه أو العلاج، وما بيستجيبش للقراءة والعلاج بسرعة. أيضا في بعض الحالات العين ما بيستجيبش للعلاج بسرعة برضه. وقت لما الرقية بينظر إلى الراقي بسخرية، وربما يضحك على المصاب عليه من الموضوع ده بدون إرادته طبعا. بعد كده معانا أعراض السحر المأكول والمشروب. إذا كان السحر المأكول أو المشروب جديد، في أغلب الأوقات ما يشكيش المسحور من ألم في البطن أو في أي حاجة في بطنه. الشعور دائما بالمعدة فيها زي مغص أو كده، أو تقلبات مستمرة مع بداية الحالة، وليس كل الحالات. المغص بيزيد وقت الرقية، أما بيبقى الراقي بيرقى عليه أو بيقرأ عليه، بيحصل مغص شديد على الحالة. أما بيكون السحر قديم أو منتشر في أنحاء الجسم. كثرة الغازات في البطن، بيشعر بكركبة في البطن كده أول ما الشيخ بيقرأ عليه أو بيسمع قرآن، بتلاقي فيه كركبة حصلت معاه بطن. فأحيانا بيشعر بمثل الكره في البلع أو البلغم الكتير أو الساكن،
يعني بيبقى عاوز يحاول يقوم من القراءة بحجة اللي هو هيتف أو الكلام ده يعني. وفي أحيانا ممكن يشعر بجوف حرارة في الجوف في بطنه يعني، وخاصة وقت الجراية بيحصل له حرقان أو حرارة بتحصل في بطنه. فدي كلها بتبقى زي نظام بنقوله بالمصري يعني تلكيك بمعنى أصح. خروج ريحة كريهة من المعدة وعن طريق الفم بتزداد وقت الجراية. ده كلها احنا بنقول علامات. بيشعر بألم وتقطيع في البطن وكأنه حد بيضربه بسكينة وقت الجراية. عدم الرغبة في الأكل وليس في كل الحالات. الإمساك برضو مش في كل الحالات. الألم الشديد فترة الدورة الشهرية ده عند النساء. في أحيانا ممكن يكون في ضعف في البصر أو الرؤية، ربما ترى في عينيه اللي احنا قلنا عليها لمعة كده غامقة يعني. المسحور بالنوع ده عامة بينزعج قوي لما حد يلمسه، خاصة في المواضيع أو يكلمه في الموضوع السحر أو في الجسد بمعنى عام يعني. من علامات السحر المأكول أو المشروب ضيق النفس، أو في أحيانا بتحس لغوشة في صدره يعني زي ما بنقوله. تحس اللي هو مصاب تحس اللي هو مصاب بالربو. ومن علامات السحر المأكول برضه والمشروب سواد الوش وخاصة وقت الرؤية. وبعض الأحيان اللي هو بيبقى مسحور بالأكل أو الشرب بيبقى عنده ألم في أسفل الظهر اللي هو بيسموها العصعوصة يعني. وبعض الأحيان ممكن يحصل عنده انتفاخ في الإيد أو الرجل وظهور علامات زرقاء في جسمه أو بدون ألم يعني، بس بتيجي وبتختفي يعني. وأيضا من علامات السحر المأكول برضه الخمول والثقل في البدن وخاصة في الأكتاف، بيبقى تقيل في نفسه يعني وكسول قوي. وبعض الأحيان ممكن يكون يقعد كده مش عاوز يقوم من مكانه. بعد كده معانا أعراض العين والحسد. بيبقى أول حاجة بتبقى النعسان والرغبة في النوم دايما. وفي أحيانا بيبقى اللي عنده عين يعني بيبقى عنده كنظام تخدير في عامة الجسم كله يعني، وربما في أحد دراعه اليمين أو الشمال. وبيصيب جسده عرق كتير وخاصة الجبهة ومنطقة الظهر. وبيحصل فيها حاجات بتتقل يعني زي مغص في بطنه كده ببعض الأوقات، بس بيروح وبيختفي. وفي أحيانا بيبقى مع المغص ده إسهال، ممكن يجيله إسهال أو كده. كثرة خروج البلغم ده بيبقى حسد، بتبقى عين. الرغبة في البكاء أحيانا بتبقى برضه تبع العين. برودة في الأطراف صوابعه أو صوابع رجله. كحة في الجسم أو في بعض العضلات بتاعته يعني اللي بنقوله ترجعة الصوابع وترقعة الرجول والحاجات دي. زيادة نبضات القلب أو خفض القلب بتبقى في عين برضه. حرارة في البدن وربما بتخرج من تحت أطرافه يعني تحت باطه بيبقى في حرارة شديدة. فأحيانا بيحس اللي هو في رمش في عينه يعني وبيحاول يفرك بعينه بشدة. بيرى اللي فيه مختلفات في عينيه يعني أو في مجموعة العينين اللي هو بينظر لها بيحس اللي فيه اختلافات قدامه. أما إذا كانت العين مصابة بالمس فبيظهر أعراض العين وأعراض المس كأنهم مع بعض واحد. فحاول الكلام للشيخ المعالج أو أنت بتشوف في الفيديو حاول تفرق بين ده وده. وقت الجراية على اللي عليه العين يعني ممكن يظهر منه أصوات كأعراض المس بالظبط يعني. وممكن أحيانا ممكن يغلب عليه النوم ونوم عميق كمان. وفي أحيانا ممكن يعني كثرة مصاحبة الدموع. في أحيانا بيبقى عينيه مدمعة قوي. وفي أوقات بيبقى فيه صداع في الراس، ممكن صداع نصفي أو شبه كامل يعني. قلنا كتير العرق وكتير التبول عنده شهوة الأكل ضعيفة يعني في حرارة في الجسم. ولو كان الجو ساقع أو بارد بيبقى العكس عكس أي حد يعني. ده بالنسبة للعين. دايما تحس اللي هو كئيب وصامت كده وقليل الضحكة والنظرة السوداء للحياة، وربما بيتمنى الموت في أغلب الأوقات. انفعال شديد وغضب غير طبيعي في بعض الحالات النفسية كالجنون أو الوهم أو الخوف. صعوبة في المشي زي ما احنا قلنا اللي هو بيحب يقعد فترات كبيرة وما بيحبش أداء العمل الشاق يعني بيبقى زي اللي عاوز يتدلع كده. أغلبية الأوقات بيبقى عنده نسيان أو النعسان يعني عند المذاكرة أو قراءة القرآن أو في الامتحان بتاعه.
وفي أحيانا بيبقى عنده نفور من العمل أو الذهاب للمدرسة لو هو كان طالب، أو لو واحدة متزوجة بيبقى عندها نفور من الحياة الزوجية والشقة بتاعتها، وبتبقى كارهة البقاء في الحاجة دي أو العكس يعني. عامة ممكن يكون النفور من المجتمع كله، إرهاق وعدم القدرة، ورؤية الأحلام. رؤية الأحلام بتدل على العين أيضا، يعني الأحلام شاملة المس وأعراض السحر وأعراض العين. وخروج العين، بتخرج العين من على شكل عرق واستفراغ، وفي أحيانا على شكل هواء من الجوف يعني أو العطس، ويكون على شكل، ممكن يكون على شكل كمادات أو كنظام فتح منافذ يعني في الجسم، فإن شاء الله بتخرج يعني. أما أعراض بعد كده معانا أعراض المس، هو الضيق في الصدر، وكتير اللي بيسرح كتير النسيان، الكره للعمل وللزوجة وللمجتمع وللدراسة، في خفضان أو شد في عدد ضربات القلب، يعني ممكن تنخفض أو تزيد. بيتنبه المريض أحيانا اللي هو فيه رعشة أو في حركة لا إرادية فيه، بيسمع أصوات معروفة أو أصوات غريبة، يعني كأن حد بيندى عليه جنبه يعني. ممكن يشم ريحة غريبة، أو في الغالب يعني بتكون ريحة جنبه هي مش موجودة يعني. أحيانا بيشعر اللي هو عنده مس في حرارة أو برودة شديدة في الجسم، وخاصة في الأطراف. بكاء في بعض الأوقات بدون سبب، وخاصة قبل أو بعد المغرب، بيبقى عنده دي كده قبل المغرب. عصبية المزاج بتاعته وسرعة الغضب بتكون موجودة عند مريض المس. بيكون الصداع متنقل في الرأس، ممكن يكون نصفي، في أحيانا بيبقى كامل، يعني في الصداع كامل. لا يدوم بالشعور بالإنسان مرة وينفور مرة أخرى. إذا ضرب مكان الصداع في الغالب بيزول أو بيتنقل من مكان لمكان ثم يعود تاني يعني. إذا غسل الرأس بماء مقروء عليه بالقرآن يخف ويزول بإذن الله، والله أعلم. دي كانت بعض الأعراض. إن شاء الله هنعمل حلقة تانية في كل حاجة هنتكلم فيها طريقة العلاج بتاعها إزاي. فياريت لو استفدت من حلقة النهاردة ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. لو لقيت حاجة عندك من الأعراض دي اكتبها لنا في التعليقات، وإن شاء الله هنعمل حلقة بسرعة نقول لك تعمل إيه بالظبط. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.